فهاي المواضيع وهاي الكليبات دا تنزل، يعني دا تجيب لكم، يعني انتم مسوين ماكو مسوين فد شو يصيحوا لهذا، اثاره جدل بالموضوع. اكو اثاره جدل، اكو ناس دا تباوع، دا تشوف انت ها. فهو هنا الموضوع انه ليش العميد ساكت لحد الان؟ يعني انتم معقول هاي الحموضة دا تصير وانا ما ادري؟ 14 يوم غبت، الغاب الفر، الغاب القط لعب يا فار، سحتوا اموركم خرطت، ما تحملتوا، بس غاب حسان على الجامعة. يبا خلينا نصور، ما يصير هيك يا عيني. يابا الجامعة لها حرمه، يابا فضحتونا وفشلتونا، كل على مود مشاهير تصيرون مشاهير، مشاهير بالشهره السلبية، ما يصير هيك. This is don't. يا اخي حتى ما اقدر انزل مستواكم، ناجح من الدور الاول. لو انا من ذول اللي يطلعون ب7 نفس العام كان قدرت اتحدث واتكلم بالفاظ تليق بكم، بس يعني ماكو انسان ناجح دور اول، فلازم الانسان يرتقي. فالانسان حاليا مرحلة الارتقاء. شكرا جزيلا، اتمنى.